بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني الطلبة أخواتي الطالبات. في لا دوزيام بارتي من لا كونتابيليتي أناليتيك في لا كوريكسيون ديال ليكزامان اللي طاح فيه تملل. دوزنا إن شاء الله في لا بارتي الأولانية لو كو داشا، درنا لانفونتير، حددنا لي كونتيتي برودويت. دابا غادي نمشيو لو كو دو برودكسيون ديال لي دو زيليمون اللي هو لو سو برودوي اي لو برودوي برينسيبال. الوغ كنخدمو لو طابلو ديالنا اللي كيتكون لينا من لي شارج ديريكت اي لي شارج انديريكت. الوغ عرفنا ان لا ماتير بروميير M1 هي لا باز ديال لا برودكسيون، كدير ليها تريتمون في لاتولي 1، كتمشي ليا لاتولي 2 كتزاد مع لا ماتير بروميير بي في لاتولي 2، كيتزادوا عليها لي ماتير كونسومابل، عاد كنزيدو لهم لي شارج انديريكت اللي كنخرجوهم من طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. هادشي كامل كيعطينا لو كو توتال ديال لو برودوي بي اي لو سو برودوي. الوغ دابا نمشيو لي زيليمون كومبوزون ديال لي دو زيليمون. الوغ عندنا لا ماتير بروميير M1 و MB 30000 من MA و 18000 من لا ماتير بروميير B. منين جبنا هاد لي زيليمون؟ جبناهم من لانفونتير، من لا كونسوماسيون ديال لا ماتير بروميير A et la consommation ديال لا ماتير بروميير B كيف ما كتلاحظوا معايا في لو طابلو اللي حطينا في الجنب. الوغ لي دو زيليمون الاخرين 3600 في لا مان دوفر في لاتولي 1 راه كاين في لي دوني، نفس الحاجه مع لا ماتير لي مان دوفر اتولي 2 10800. لا ماتير كونسومابل حتى هي راه كاينه في لي دوني. لي شارج انديريكت اون فوا كتمشي لي شارج انديريكت تمشي لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت 12000 et 79500 حتى هما جبناهم من لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. فوالا هاني نهزيناهم. Alors le total ديال لو كو دو برودكسيون ديال لي دو زيليمون، هنا خصك ترد البال ديال لي دو زيليمون ديال بي اي سو برودوي، سيتادير هاد لا فالور ديالهم بجوج. حنا خصنا نعرفو لو كو دو برودكسيون ديال بي اي ديال لو كو دو برودكسيون ديال سو برودوي. Alors la première des choses خصنا نحددو لو كو دو برودكسيون ديال لي سو برودوي. اشنو كنعرفو لو كو توتال ديالهم بجوج. اشنو كيعطينا هاد لو كو؟ Le coût de production de ce produit est établi à partir de prix de vente prévu de 5 dirhams le kilogramme, compte tenu d'une marge de bénéfice de 10% sur le prix de vente et une somme forfaitaire de 0,2 par kilogramme des frais de distribution. اشنو قال لنا هنا؟ عطاونا لي كومبوزون ديال لو كو دو برودكسيون ديال لو سو برودوي. نحطو هادشي في ليكواسيون باش نعرفو اشنو قال لك ديال لو بري دو فونت. اون جينيرال اش كنعرفو فيه هو لو كو دو برودكسيون ديال ليليمون بشحال تقام علينا، بلوس لا مارج اللي بغينا نربحو فيه، بلوس لي فري دو ديستريبيسيون باش نوصلو لو كونسوماتور. سيتادير هادي هي ليكواسيون نورمال ديال شاك برودوي فوندو. حنا شنو عندنا؟ لو كو دو برودكسيون هو علاش كنقلبو لو بري دو فونت، عندنا لا مارج عطاونا لي زانفورماسيون كيف نخرجوها، لا ديستريبيسيون حتى هي. لو كو دو برودكسيون شنو كيساوي لو بري دو فونت؟ شنو هو لو بري دو فونت ديال لو سو برودوي؟ 7900 لا كونتيتي فوندي فوا لو بري دو فونت اللي هو 5 درهم. لا مارج قال لك 10%، هي راه كتبها لك هنايا 10% دو بري دو فونت. شنو هو لو بري دو فونت؟ هو 7900 فوا 5 فوا 10%، لا مارج دو بينيفيس موان لا ديستريبيسيون قال لك 0,2 par kilogramme. شحال الكيلوغرام فوندي؟ هي 7900 multiplié à 0,2. C'est-à-dire le coût de production de le sous-produit c'est 33 970. On a le coût total de le produit P et le sous-produit. On dit le coût de produit ou de le sous-produit. C'est-à-dire d'une manière simple, on va dire le coût de production de P. On dit 232 365 le coût total moins 33 970 le coût unitaire de le produit ou bien de le sous-produit. Alors, le coût de production d'LP, c'est 198 395. ماشي دابا باش نحدد لو كو unitaire كنحط لو طابلو ديالي le coût de production d'LP et le coût de production d'un sous-produit. حنا ديجا عندنا لي كونتيتي برودويت، عندي ديال لو برودوي بي هي 39450 ou le coût total. Alors le prix unitaire ou bien le coût unitaire هو 5,02 unitaire. La même chose pour le sous-produit, on dit la quantité produite est 7900 kg, on dit le coût total est 33 970, alors le prix unitaire 4,02
3. هنا دابا نمشي للانفونتير ديال لي برودوي le produit P et le sous-produit. Toujours le stock initial, les entrées اللي هما la production ديال لي produits total, les sorties اللي هما les ventes, stock final et le total. هنا le stock initial d'après les données 8500 عطانا les entrées هما اللي خرجنا ديك الساعات هي la production, le coût de production total. خصني نحدد به le coût unitaire coût moyen unitaire penduré اللي هو في هذه الحالة 4,97 كيبقى ليا فيكس في لي زيليمون كاملين. كنمشي لي فوند اللي هما لي سورتي اللي هما لي فوند شحال بعنا 40 يونيتير كتبقى لنا في لو ستوك 7950. الوغ لو توتال غيبقى 47950. الا كان شي اكسبليكاسيون عافاك ولا شي كالكول ما فهمتوش تخليوه ليا في لو كومونتير ان شاء الله ولا نتواصلوا على عبر الفيسبوك. الوغ نمشي لو سو برودوي. عندي لو ستوك انيسيال نول نيون ما عنديش. لا كونتيتي برودويت 7900 ب 4,4,3 ونكمل لو كومايان يونيتير بوندوري يبقى هو لي سورتي اللي هما لي فونت 6000 يبقى 1900 au total 7900. منين هزينا لي زونطري باش نعرفو منين كنهزو لي دوني هزيناهم لو كو دو برودكسيون اللي خدمنا ديك الساعات هو هذا. نمشي لو كو دو روفيان هي المرحله ما قبل الاخيره قبل ما نوصل للريزولتا ديال لو كو دو روفيان سو برودوي اي لو كو دو روفيان ديال لو برودوي بي. Alors la quantité produite sur le produit P est 40 000. Le prix unitaire 4,972. La distribution هما les charges indirectes. خصني نمشي نقرا اشنو قالوا لي في الطابلو de répartition des charges indirectes. قال لك les frais de distribution se répartissent entre le produit P et le sous-produit S vendus proportionnellement au montant des ventes. Et chaque unité des charges indirectes de la section correspondant à une unité vendue. C'est-à-dire باش نعمر distribution خصني نطبق القاعدة 40 000 unités fois 8 dirhams prix de vente. داكشي اللي قالوا لنا تما par kilogramme. C'est-à-dire divisé sur 1 320 000 divisé sur 1 تبقى هي. Les sous-produits la même chose 6000 fois 5 اللي هو le prix de vente divisé sur le kilogramme vendu اللي هو 1 غتبقى 30 000. يمشي ليا la quantité. Alors, le prix unitaire ou le coût d'unité d'œuvre. D'après le tableau de répartition des charges indirectes, il y a 0,052. On commence le calcul d'y on met les totaux les montants, on décide le coût d'unité d'œuvre ou bien le coût de revient. Le coût de revient le produit P et le sous-produit, il est 4,56. نمشيو للريزولتا اناليتيك. الريزولتا اناليتيك اللي كنعرفوا انها هي لو شيفر دافير مو لو كو دو روفيان. الوغ لو شيفر دافير ديال شاك اليمون في لو كو دو روفيان ديال لو برودوي بي شحال بعنا 8 درهم هي 320 000 او لو سو برودوي ب 5 درهم هي 30 000. لو كو دو روفيان هو اللي خرجنا ديك الساعات 40 000 و 6000 في لي كونتيتي فوندي. Le coût unitaire ou bien le coût de revient de chaque élément 5,39 pour le produit et 4,56 pour le sous-produit. Le total, la différence, le chiffre d'affaires moins le coût de revient, a 104 486,17 le produit P. Alors le résultat unitaire de chaque élément 2 dirhams,61 pour le produit P et 0,44 pour le résultat ديال le sous-produit. هنا كتسالي لا سيونس ديالنا ان شاء الله. نتمنى انكم تفاعلوا مع لا فيديو ان شاء الله واطلعوا عافاكم مع لي زوتر فيديو. ما تنساوش انكم تبارطاجيو مع اصحابكم ودعموا لاشين بالابوني اي لو جيم. اسال الله العظيم ان يوفقنا واياكم لما يحب ويرضاه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Audio Jungle.